عندك سؤال تحب تسأليه للاي اي؟ السؤال أحب أسأله، حضرتك شايف ال AI كمان فين كمان 10 سنين؟ طيب. اهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من شباب تك، البودكاست اللي بيفتح ابواب عالم التكنولوجيا والروبوت والذكاء الاصطناعي، ولكن من وجهة نظر مختلفة، وجهة نظر الشباب والاطفال. النهارده معانا تجارب ملهمة ورحلة جميلة جدا هنناقشها مع ضيفتنا الجميلة هنا. ازيك؟ الحمد لله. هنا، عرفيني بنفسك. أنا هنا معتز، عندي 17 سنة، في جامعة أكاديمية العالمين، قسم ايه؟ بايوميديكال انجينيرنج. ميديكال انجينيرنج، رائع جدا. بقالك قد ايه بقى ابتديتي امتى رحلة تعلم التكنولوجي لغاية دلوقتي؟ من وأنا عندي 8-9 سنين كده، كانت حاجة اللي أنا انترستد فيها، كان مم. تغير، لأن أنا مثلا كان كده كده الأكسترا كيريكولر أكتيفيتيز بتبقى مهمة، فبعدين قلت أجرب، وصراحة لقيت إن الحتة دي عجباني، فالحمد لله كملت فيها. احكي لي بقى عن تجاربك في رحلة تعلم التكنولوجي، ال9 سنين اللي انت اتعلمتيهم من صغرك لغاية ما دخلتي كلية. اول حاجه كانت الكورسز ذات نفسها، هي كانت مختلفه، لان انت مش رايحين مدرسه، مش رايحين حته آه، يعني فورمال اللي هو خلاص انا رايحه مدرسه وهخلص اليوم وهرجع البيت. لا، دي كانت حاجه اللي هو ان انا اتعرف على ناس جديده، ان انا اخد كورسز ملهاش علاقه بالدراسه قوي، اللي هو كورسز عامه في الحياه هتفيدني بعد كده، سواء بقى كانت فوتوغرافي، سواء كانت بروجرامينج، سواء كانت ديزاين، كان في كذا حاجه. كان في صعوبات وانت بتدرسي بروجرامينج وانت صغيرة؟ انا من الناس اللي هو لما بحب افهم حاجه بحب افهم بقى من البروف بتاعها، او من اللي هو هي الحاجه دي جايه منين اصلا. وبعد مرحلة معينة بقيتي بتعرفي تكتبي كود بالظبط، اه. وديزاين، صممتي روبوتات ودخلتي مسابقات. ايوه. ايه احكي لي عن المسابقات اللي انت دخلتيها، وايه احلى الحاجات اللي انت شاركتي فيها؟ دخلت اللي هي الاو ار سي، دي كانت اول حاجه، كانت لاين فولور، كانت لسه بنتعود ان احنا بقى نبروجرام فعلا من الاول للاخر، ان احنا نريسيرش على الطرق مثلا. فدي كانت الاول اكسبيرينس ليا في الحاجات دي، وقعدنا نريسيرش كتير والحمد لله يعني جست. دخلت مسابقات تاني؟ دخلت اف ال ال، وكانت دي حته بقى كان فيها ان هي القفلات بتبقى اللي هي مشكلة كبيرة، وان احنا نشوف لها حل، وان احنا مش عارف ايه، فدي كانت حتة كويسة، ان هم خلونا نعرف ازاي نانلايز المشاكل، او ازاي لو مشكلة جات لنا احنا ما عندناش اكسبيرينس فيها اصلا، او عمرنا ما شفنا حاجة فيها قبل كده، ان احنا نجيب بقى ريسيرش، نجيب حلول، نجيب نانلايز الحلول اللي احنا جبناها عشان نوصل لاحسن حل منهم. الكرييتيف ثينكينج، ان احنا نبقى شخص كرييتيف، شخص عارف، مش باي ذا بوك، مش in a box. فدي صراحة كانت حتة مهمة جامد يعني. رائع جدا. طيب انت دخلتي في مسابقات تانية دخلتيها في مجال الذكاء الاصطناعي؟ ال AIO. حابك برضو تكلميني عن تجربتك فيه. كانت برضو مشكلة، هم جابوا لنا كذا فيلد، كان في سبورتس، كان في ارتس، كان في ديزاستر، وان احنا نختار فيلد منهم ونشوف مشكلة فيه عامة احنا عجبانا، او مشكلة ان احنا عايزين نأتاك، وهي دي المشكلة اللي نجيب لها حل. وانا كنت في فيلد اللي هو ال AI يعني الموديل، فجبنا بقى مشكلة كانت حاجات في الفندنج، حاجات في الريسورسز بتاعت الديزاسترز، وجبنا لها حل. كانت صراحة كانت اكسبيرينس حلوة. ايه تجربتك فيها دي فادتك بايه؟ انا ماسكة ريسيرش، فكان في حاجات بقى ان انا اجيب ريسيرش اللي هو فعلا صح، مش مثلا حاجة ريسورس مش معتمد قوي، او ريسورس ممكن الانفورميشن فيه اللي هي تبقى غلط، لا، ان انا فعلا اجيب ريسورسز حلوة، ان انا كده. وكمان نظام ال AIO ان هو كانوا بيبقى فيه كورس هما بيديهولنا، واحنا as we're taking الماتيريال واحنا بنتعلم بنشتغل. فدي كانت حاجة hands on قوي، ان انت هتتعلم الحاجة وبعدين هتشتغل بيها، فهتثبت في دماغك اكتر. ايه البروجكت اللي انت عملتيه في حياتك ويعني فرق في حياتك كتير او اتعلمتي منه حاجات كتير؟ اللي هو البروجكت بتاع الاي اي او ده، احنا مم. انا حاسه ان هو حته الفاندنج بتاع ديزاسترز هي حته مهمه جدا، لان مش كل الدول بتعرف يعني تقسم الفلوس بتاعتها صح، او ان هي ايه ده احنا ما عندناش فلوس كفايه، فخلاص انا هخلي الفلوس دي في حاجه مشكله عندي دلوقتي، بدل ما بريبير لمشاكل ممكن تحصل بعد كده، حتى لو المشكله كبيره اللي هتحصل بعد كده. المشكله وحلتيها ازاي ولا عملتي ايه؟ حصل زلزال، في حاجات اوريدي بتبريدكت، مثلا انا هيحصل زلزال، expected ان هو يحصل كده، الفوركاستنج. فانا هجيب الزلزال ده وهشوف كده هو ممكن الفندنج بتاعه يحتاج مني قد ايه. ففي
في اللي هي الحاجه البري، الموديل اللي هو كان بري اللي احنا نبريدكت، وفي الموديل بقى اللي هو بعد ما الزلزال حصل انا خلاص هشوف هو اثر على كام زيب كود، وساعتها هيبريدكت بقى الفاندنج بطريقه احسن. فساعتها الدول هتقدر اللي هو تقسم الفلوس بتاعتها احسن، لا انا هحتاج فلوس زي كده علشان ابريبير لده علشان كده. يعني انت الرحله بتاعتك اللي فاتت دي اتعلمتي منها الكونسبت بتاعت البروبلم سولفنج عامه. بروبلم سولفنج، وان انت ترتبي طريقه تفكيرك لغايه ما توصلي للحل للمشكله. بالظبط. مش كده؟ مم. ده فرق في حياتك الشخصيه اي حاجه أكيد بره بقى طبعاً. التكنولوجي وبره ايوه الدراسه؟ طبعا. انا مثلا هو حصل لي مشكله وانا مش عارفه اتعامل ازاي، مش هبقى اللي هو ايه ده انا حصل لي مشكله مش عارفه اتعامل ازاي خلاص مش هتعامل معاها، لا ببقى عارفه اللي هو ايه ده عادي، دي مشكله زي اي مشكله بتحصل، هشوف لها كذا حل، هفكر بهداوه راسيه، انا عارفه اخد قرارات، انا عارفه ده فيه بروز اند كونز كذا، ده فيه بروز اند كونز كذا. الحياه متقسمه اكتر يعني الحمد لله. يعني هنا اولا انا حابك تسحبي كارت من دول تقريه وتجاوبي عليه. اوكي. شو ده؟ ايه الاختراع اللي نفسك تخترعه ولسه مش موجود؟ الحاجات دي كنت مفكره فيها وانا في امريكا بجد؟ مع مم. انا كهنا مم. على طول بحب اجرب حاجات جديده. يعني انا كان في فتره فيها برسم، كان في فتره فيها بعزف، كان في فتره فيها البروجرامينج، كان في بجد وسبورتس، انا مثلا مجربه معظم السبورتس الموجوده. حلو قوي. فانا كمان بحب اجرب كذا حاجه. فبعدين عمري ما لقيت بلاتفورم عليها كل حاجه، سواء بقى سبورتس سواء ميوزك سواء ارتس سواء بروجرامينج سواء كل حاجه. فكان نفسي ان انا اعمل ابلكيشن اي تيتشر او اي كونستراكتور يقدر اللي هو يتيتش الحاجه اللي هو بيحبها عليه، واي حد يدخل يشوف انا عايزه اجرب هوبي ايه جديده ويجربها. كان هيبقى اسمه هوبي هانت لان الناس اللي بتحب تجرب. ده ستارت اب رائع اه بجد. طب ليه ما تبتديش فيه؟ لسه صراحه نفسي ابتدي فيه، بس بعدين اكيد هحتاج تيم او مش تيم قوي بس هيحتاج ترتيب اكتر من كده. طيب انا من دلوقتي بقول لك انا سبورتد ليكي تماما في الموضوع ده، ولو يعني هدعمك فيه ونبتدي فيه مع بعض لو تحبي. بجد اي ستارت اب بشوف فكرته حلوه ده ممكن يكون بدايه يعني مشروع لحياتك، وانا معاكي تماما فيها. حلو. هنا خلينا نتكلم على رحلتك في امريكا مم. والمعسكر اللي انت طلعتيه في جامعه لورانس تكنولوجيكال. احكي لي تجربتك دي ايه، وهل فادتك ولا لا، او غيرت في حياتك حاجه ولا لا؟ هي اكيد فادتني لان انا اولا انا كنت طالعه معاكم، بس احنا اتعرفنا على ناس كتير جدا، ان انا اتعامل مع ناس جديده عمري ما اتعاملت معاها وان احنا نبقى في تيم واحد. دي كانت حاجه صراحه تجربه جديده بالنسبه لي. احنا كنا في امريكا فكان في اكيد بروجكت، كان في احنا مثلا كنت في اللي هو الانتربرينور شيب، فبيبقى عايزين مننا كل يوم ان احنا نطلع بايديا جديده ونشوف لها حل ونبريزنت عشان يشوفوا هما ينفست فيها زي لا حاجه كده، كانت زي شارك تانك شويه. فاحنا طبعا كنا بنشتغل مع ناس احنا ما نعرفهاش قوي، كنا بنشتغل مع ناس انا مش فاميليار معاها، بس كان لازم بقى اشتغل معاهم شغل. فدي كانت اكسبيرينس حلوه لان كمان انا لسه داخله جامعه لسه ترم اول، ففي من الحاجات دي كتير. فانا اوريدي كنت I know what to expect، ما كنتش سربرايزد قوي، كنت اللي هو خلاص انا هاديه، انا بتعامل مع الناس عادي، بسوشيالايز اكتر، عارفه اتعرف على الناس كويس وكده. طيب هنا لو ما كنتيش عديتي بالرحله بتاعه ال9 سنين تعليم تكنولوجي، شايفه حياتك دلوقتي كانت تبقى عامله ازاي؟ لا كده هتبقى مختلفه جدا. ايه بقى؟ اولا الكمبيوتر او اللابتوبس عامه هي كانت حته كبيره كمان في المدرسه، لان انا في المدرسه كنت باخد كورس اي سي تي، فكان لازم بقى حاجات وورد وباوربوينت وكده. انا لما خدت الكورس ده انا اوريدي كنت عارفه الحاجات دي، يعني انا ما كنتش داخله اللي هو ايه ده وورد وباوربوينت واكسل انا هعمل ايه بالحاجات دي، لان اوريدي كنت بستعملهم في المسابقات قبل كده وفي الجامعه ذات نفسها. هما اصلا الجامعه انت بتدخل هما بيكسبكت ان انت عارف الحاجات دي، انت عارف وورد، انت عارف باوربوينت. فالصراحه لا انا كنت حاسه ان انا داخله عادي جاهزه، مش حاسه ان انا داخله حته وانا مش عارفه فيها حاجه او مش عارفه اتعامل مع الناس او مش عارفه اتعامل مع الدكاتره او الاجهزه. يعني عايزه تقولي لي برضو ان الرحله دي خلت عندك ال الثقافه الاجتماعيه والتعرف على الناس افضل، يعني مش بس موضوع تصميم وبرمجه وروبوت وبروجرامينج لا كمان ان انت خلى عندك ثقافه اجتماعيه او تيم وورك او تعرفي تتعاملي مع مجتمعات مختلفه بالظبط ما بتعرفيهاش وتبتدي تتعاملي معاهم طيب انت بتستخدمي الذكاء الاصطناعي في مذاكرتك في اي حاجه؟
انا كمان في المدرسه هي بحط الماتيريال بتاعتي وهي بتعمل لي كويزز، بتعمل لي فلاش كاردز، بتعمل لي سامري هي. وكانت حاجه كويسه للاكتيف ريتنشن، لان هو في طريقه ان احنا نذاكر بيها اسمها اكتيف ريتنشن، اللي هو انا هذاكر دي اول مره النهارده، وبعدين بكره هبص عليها بصه مش عارفه ايه، بعدين مثلا كمان يومين هبص بصه كمان. فهو الاي اي كان ده مسهل لي، بدل ما انا اكتب الفلاش كاردز وهتقعد مثلا هكتب في الفلاش كاردز ايه، سرعت لك مراحل، سرعت لي البروسيس دي بكتير، واختصرت وقت كبير وكانت كل حاجه منظمه، وان انا ادخل واشوف الحاجه دي في وقت قد كده، وكانوا بيقولوا يعني لي عايزه accuracy تقولي لي ان بتاعتي. الذكاء الاصطناعي بيسهل لنا حاجات في حياتنا، مش بيحل محلنا او بالظبط. يعني انا مثلا ما قلتش للاي اي ان هو يدخل يمتحن بدالي، مهم. لا انا خليته بس يعمل لي الماتيريال اللي انا هذاكر منها الكويزز، بدل ما اجيب كويزز او اضيع وقت ان انا اقول للمستر معلش ينفع تعمل لي كذا سؤال ويرد عليا بعدها. لا، كان في ساعتها حرفيا احط الماتيريال وهو يعمل لي كل حاجه. رائع جدا الكلام ده. مين اللي كان بيحل في الاخر؟ انا اللي كنت بذاكر، انا اللي كنت بحل، بس ان هو سهل عليا البروسيس بتاعه المذاكره والحل، ده فرق بكتير الصراحه. شايفه بقى الاي اي ده واخدنا ورايح فين؟ يعني كمان بقى 10 سنين كده ممكن نكون بنعمل ايه؟ على حسب الناس بتستخدمه ازاي. الصراحه كده كده في ناس بتستخدمه غلط، في ناس اللي هو ايه ده انا عندي واجب، لا اعمل لي الواجب كله، ايه ده انا عندي حاجه، لا اعمل، لا ده استخدام غلط ليه. بس في فرق ان انا استعمله ان هو يساعدني، ايه ده فهمني انا الحته دي في الواجب مش فاهمها، فهمها لي وانا اللي هشتغل ساعتها، ده بيفرق. لان مثلا لو حد مثلا معهوش فلوس كفايه ان هو يروح ياخد كورس في الماده المعينه دي، فان هو هياخد حاجه فري اي اي، وان هو يخليها هي اللي تشرح له، ده هيوفر عليه. طبعا. برضو شايفه بعد 10 سنين ممكن يكون طريقه الشرح في المدرسه او في الكليه بيبقى عامله ازاي؟ اكيد طبعا هيبقى فيه اللي هو هيبقى فيه اي اي في الموضوع، يعني يعني مثلا ممكن التيتشر بدل ما هي فعلا برضو تضيع وقتها في ان هي تعمل كويزز او ان هي تعمل كذا، ممكن تخلي الاي اي يساعدها في الموضوع ده. فيبقى في حاجه اللي هو اي اي اسيستنت يساعدك مثلا في الكورس اللي انت فيه عامه، ولو ما فهمتش منه حاجه بعدين بقى ترجع للتيتشر بعد كده. عندك سؤال تحب تساليه للاي اي؟ السؤال احب اساله، حضرتك شايف الاي اي فين كمان 10 سنين؟ طيب. بكل سرور. أنا جاهز أسمع سؤال هنا وأجاوب عليه. خليها تسأل أي حاجة تحب تعرفها وأنا هنا عشان أساعد. انت كاي اي انتليجنس شايفه نفسك فين كمان 10 سنين؟ خليني أقول إن التوقعات إن ال AI بعد 10 سنين هيكون جزء أعمق من حياتنا اليومية، سواء في التكنولوجيا أو في الطب أو حتى في حاجات زي التعليم. يعني هتشوفيه بيساعد في أمور أكتر، ويمكن يبقى أكتر ذكاء واندماجا في كل حاجة بنعملها. حابه تقولي ايه للناس اللي لغايه دلوقتي ما ابتدوش يتعلموا تكنولوجي وهم صغيرين او هم قد كده؟ الصراحه يعني it's never too late. خلينا صريحين، صح. عادي it's never too late. مش لازم تبدا اللي هو من 0 ل 100، لان هو التكنولوجي بقت موجوده في كل فيلد دلوقتي، مش مثلا هي موجوده في فيلد الاي اي بس، او مش موجوده كده، هي موجوده في طب وموجوده، يعني انا بايوميديكال انجينيرنج فاللي هو فعلا هي بتفرق، موجوده في كل الفيلدز. انت هتشتغل اي حاجه هتضطر تشتغل مع لابتوب او هتضطر يعني تشتغل، بتقولي لازم تبتدي. لازم تبتدي. it's never too late. عادي ما تقولش خلاص انا ابتديتش من وانا صغير فمش هعرف ابتدي دلوقتي والناس اشطر مني وكده، لا عادي، لان هي الحاجات مش صعبة لو انت فهمتها كويس. انا مبسوط جدا جدا بجد بالانترفيو الرائع اللي معاكي ده، وبتمنى لك مستقبل حلو في بايوميديكال انجينيرنج وفي الستارت اب اللي اتفقنا عليه مع بعض. ميرسي على كل حاجه قدمتيها لكل الناس في مجال التكنولوجي. ميرسي يا مو.